راح اسوي كوب جريش نباتية، كوبة خمسة. انا راح اسوي كمية كبيرة، راح اقول لكم على مقادير قليلة. كل 4 كوب جريش يكون بهالشكل هذا بحبيبات بيض، راح نخلي كل 4 كوب نخلي كوب واحد برغل ناعم، نخلي بيها كوب سميد ناعم. اختياري راح اضيف برغل اسمر حتى تنطينا اللون. هذا كوب. اذا اكتفيتوا بالاربعة، اذا استعملتوا المقادير 4 كوب، انتوا ضيفوا نصف كوب برغل ناعم، برغل اسمر. تبل فلفل اسود، ملح، اخلط المواد الجافة كلها سوا. مي، طبعا ما اقدر احدد كمية المي لان الجريش والبرغل يختلف من عندي لعندكم. اوزع المي واتاكد انه البرغل والجريش امتص المي كله، ونتركه 20 دقيقة ونرجع لكم. اليوم رميت الزيت كلش حار. سوت الخضرة، هسه اشيلها واخليها على جهة حتى انزل الخضرة اللي بعدها. هسه راح انزل رز القرنبيط. طبعا اكو جاهز بالسوق بالثلاجات، وتقدرين انتي تسويه، تجيبين القرنبيط وتبرشيه يصير بالشكل هذا. ما اريد مي هوايه بالحشوه مالتي هاليوم، ما راح اغسل المشرومز، راح اقشرهم بهالشكل هذا. التقشير كلش سهل راح يكون. القرنبيط جهز، راح اشيله واخلي بقيه الخضره. خليت المشرومز بالفود بروسيس البيت، هسه راح اقطعهم. اشوح الفطر بالزيت تماما من الفطر. هسه راح اشيله اخليه ويا بقيه الخضره حتى اشوح البصل. كذا البصل حدخن شويه جو. بعد ما البصل اخذ اللون راح ارجع كل هاي الخضره الجدر. اشوح كل شي سوا. فلفل اسود، ملح، راح اضيف الجوز، كل شي سوا. الحشوة جهزت، طفيت النار، راح اتركها تبرد تماما. هسه اشتغل على الجريش. بديت انزله بالفود بروسيسر او بماكينة ثرم اللحم اللي متوفر عندكم. كملت كل العجينة، شوفوا شلون طلعت، تجنن وسهلة الشغل. هسه اتركها بس شوي تبرد من الماكينة وابدي الشغل عليها. الشغل طبعا اني افتح الكبب مالتي بالزيت، ما استعمل مي، لان المي من نستعمله يخلي حبيبات الجريش والبرغل تتفتح وتدخن عندنا الكبة اكثر. نبدي الشغل. شمت عليها، شوفوا العجينة طلعت تجنن. تفتحيها قد ما تريدين. شوفوا شلون تفتح. الحشوة النباتية هاي كملت الكبب مالتي. طبعا اهم شي نطلع الهواء من داخلها، تطلع مثل ما نريد احنا. نكمل الكمية كلها. طبعا هاي جاهزة للتفريز. يا تخلوها بمرقة حامضة او مرقة حمراء بكيفكم. هسه راح انزل الكبب بالمرقة. شمت عليها،